وعبس عبس عدل عدل علق عمد عمد عنبا عنبا. كيف حالكم؟ الحمد لله. أنس كيف حالكم؟ ما شاء الله اليوم أخونا هذا أنس انتهت دروسه الهجائية ما شاء الله. فرحان يا أنس أنت اليوم؟ ما شاء الله انتهت دروسه الهجائية ها؟ ما شاء الله. كيف حالكم؟ وإن شاء الله اليوم أنت تبدأ هذا جزء عامة. أوكي؟ جزء عامة أنت تبدأ من افتح من أي سورة هذا؟ سورة الناس. شوف أنت سورة الناس كل يوم هذا تبدأ تقرأ كيف تحجي لسان تحجي نظر قراءة مباشرة. أوكي؟ أوكي؟ يا الله. وبعد أنت تمشي وبعد تسمع أول مرة هذا الدروس اللي جاية وثاني مرة